الموزع الشبكي حسن بيبي لتوثيق كل ما هو حصري وجديد. علي شيخ وببيت اشوف المعين عسكر انا من لك شنو تفتر بلك محبس انا اتعذر شما للوقت بس شما للوقت بس يفتر روح وحط الله وياك روح ما ترجع اكو رب ياخذ الحومه.